من وين راهو يتكلم معنا خونا عبد الرؤوف؟ اخويا، انا راني حداك غير شويه، انا من بواقي من الشرق. تحياتنا ناس ام باقي وناس الشرق وناس الغرب وناس الشمال وناس التل وناس الصحراء. ربي يحفظك ان شاء الله. Bon، واش راح نقول لك، انا حكيتي حكايه، انا عندي زوج كيما نقولوا حنا c'est deux fois. عندي الحرقة الاولى تاعي على روسيا. على روسيا، واش راح نقول لك يا عمار اخويا، الفيديو صدقني البديه كيما نقولوا كيف حبيت نحرق على روسيا، بدات فيديو في تيليجرام، ناس ما نعرفهمش même pas، هيا décidé ت ندير الفيزا لروسيا هذه جوان تاع العام اللي فات، راني نحكي لك في جوان تاع العام اللي فات. يا خويا عمار، décidé ت باش ندير الفيزا تاع روسيا. الفيزا تاع روسيا كان قليل اللي يخدمها، قليل، ما كانتش كيما نقولوا حنا الطريق هذه، على خاطرش كانت شائعة كيما يقولوا عند اليمنيين وعند السواره وعند، فهمتني، تسمى طريقه من طريق الشرق الاوسط. هيا مشيت درت الفيزا منا، الحمد لله يا ربي وفقني ربي، هزيت الفيزا. هيا هزيت الفيزا، نهار كيما نقولوا حنا كيما نقول ال vol تاعي نهار العيد الكبير، ما عييتش حتى مع الدار، نضت الصباح direct، غير ذبحت مع الدار برك مشيت. هكذا. يا خويا قصدت ربي وصلت لموسكو. انا كان عندي واحد عرفته في القنصلية كيما نقولوا دفع معايا هز. هيا وصلنا ثما كان c'est كيما نقولوا حنا ال programme باش نمشو la Finlande. ريحت ثما في موسكو، السيد اللي كان عندي ال contact تاعو نعيط له في التليفون، شريت puce راك تعرف، السيد اللي نعيط له في التليفون ما كانش هو فاتح به غير واتساب. هيا هزيت انايا مشيت لسان بيترسبرغ. هزيت، كان نختصر لخويا كيما يقولوا، هزيت ال train، خلصت ال train ب 40 اورو، ضربتها لسان بيترسبرغ. سان بيترسبرغ كريت في hostel انا وطفل، بقيت نشوف في ال manège كيفاه منا مفتوحة مش مفتوحة، وانا هذاك السيد كنت نوصل عنده باش كيما نقولوا حنا نشوف ترى est-ce que مغلوقة مفتوحة. هي خويا عمار نفهمك، شفت فنلندا كي تفتح période تاع 5 سوايع 6 سوايع في العام. كاين واحد المعبر، معبر حدودي يعيطولو فاليما، وكل خطا يفتح معبر. هما كاين ثلاث معابر، بلا ما نحكيو على المعبر الرابع تاع كما نقولوا احنا المعبر الرابع تاع السلعة ومنها تاع les camions، كانوا ثلاثة هادو. انا السيد مازال ما وصلتلوش même pas. كي وصلت لسان بيتر هيا جاتني l'idée اني نعيط له في الواتساب. عيط له في الواتساب منا، قال لي يا.